البنات، انا اليوم مشيت لل Woolworths ولقيت برشا حاجات مزيانين. ما كنتش منعمله باش نشري، اما في الاخر شريت. لهنا ال box هذا للاسف اخر كعبه لقيتها، حبيت ناخذ منه اكثر. في ال gold ب4 اورو، عجبني على الاخر. عندهم bien sûr برشا انواع، وهذا محلاه يهبل متاع الجيم، عرفتوها، silver و rose. ولقيت لكم هذا زيادة صيافي ليمون وفازات زيادة متاع ال gym، so cute. والكيسان هذوما قديشهم عجبوني، انا نحب برشا الكيسان متاع القهوة. مش مغالي، 52 اورو. ولقيت هذوما متاع الاوستر، جايبين collection جديدة، شو محلاه، قديشو cute. وهذا حبيت زيادة نوريهولكم. oh my god، it's so pretty، so freaking pretty girl، ب4 ايرو. وشوفوا لي لهنا les détails متاع هذايا في ال gold، محلاه يهبل، نموت على ال gold انا. 4 ايرو. ولهنا هذوما لو صحنا عجبوني على الاخر، محلاهم مزخرفين في ال vert، كان سعره 3 ايرو، يعني السعر في المتناول جدا. يعني اللي تحب تجهز البنات تجي لهنا. وشو محلي هذاك بال bol متاعو، set كامل يبيعوا فيه، فهمت؟ وفما حتى les bols الغارقين، معناها واسعين شوية وغارقين كيما هذوما. وهذوما محلاهم des étagères، حبيت نصورهولكم، يهبلوا، عجبوني، so cute. ولصحنا هذوما البلار، oh my god، قداش تعجبني الزخرفة هذي، so pretty. وشوفوا هذه محلاها اللي عم فيها شوكليت، عجبتني على الاخر، مش غالية، 3 ايرو. وهذوما متاع ال cakes، متاع les biscuits هكا بمناسبة الاوستر. وفي الاخر شريت هذوكم الزوز. ولقيت هذيا محلاها dream catcher ولا سماها ربي، so cute، حبيتها، lovely.